السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة أجي تحقق حلمك معنا. الهدف ديالها بسيط، هو أننا نوريكم ونساعدكم في تحقيق أحلامكم بوسائل بسيطة وسهلة، واللي من بينها تعلم اللغات وخصوصا الفرنسية، باش نفهموا الكثير من الأشياء في طريق النجاح من خلال واحد المحتوى اللي متنوع وكبير من تعلم اللغات واكتشاف الذات وتنمية القدرات. لهذا الفيديو ديال اليوم هو تتم سلسلة تاع الفيديوهات أجي تفهم الفرنسية بطريقة بسيطة ومفيدة 100%، واللي بعنوان أجي نفهمو لا كونجيغيزون. بلا ما نطول عليكم نخليكم مع الفيديو. كما قلنا ان لا كونجيغيزون شي حاجه اللي مهمه في الحياه تاعنا، تتشكل لنا مشكل ان تنبقاو نفكروا شنو فينا غنكونجيغيو هذا الفيرب، اش من مود، اش من طون الى اخره. فعلى الاخر نتاع الفيديو هذا ان شاء الله غادي نحاولوا نوصلوا اننا نتحدثوا بطلاقه بلا ما نحتاج نبقى نفكر فاش غادي نكونجيغي لو فيرب. من قبل ما نساوش نديروا جيم ونتابوناو في القناه باش يوصلنا الجديد. السؤال اللي تيطرح راسو هو كومون كونجيغي دي فيرب كوريكتومون. باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا خصنا نعرفوا شكون هما لي مود. لي مود عندنا جوج تاع لي مود في الكونجيغيزون، عندنا لو مود بيرسونيل اي لي مود امبيرسونيل. هما فرق بسيط بيناتهم، ان لي مود بيرسونيل هما اللي تيتكونجيغا فيهم لو فيرب في جو tu elle nous vous و elle. او لي مود امبيرسونيل هما الكونترير اللي ما تيتكونجيغاش لو فيرب في هاد اللي قلت لكم دابا. لهذا غادي نشوفوا شكون هما لي مود بيرسونيل. كاين اول مود لانديكاتيف conditionnel, le subjonctif et l'impératif. Pour les modes impersonnels, le match que nous مشكل حتى نشوفوهم في فيديو جاي إن شاء الله. Participe, l'infinitif et le gérondif. Pour l'indicatif هو le mode نتاع الحقيقة، نتاع l'action اللي تتوقع في الحقيقة. L'indicatif est un mode réel. Il sert à raconter ce qui se passe dans la vie. أنه يبرز لنا واحد الواقعة اللي تتوقع في لو مومون، يا اما في تنهضروا يعني الحاضر، او لا وقعات في الماضي، او لا ستقع في المستقبل. نعطيو امثله باش نفهموا. مثلا في الباسي جي فيزيتي مي بارون لا سيمين ديرنيير، سيتادير زرت الوالدين تاعي في السيمانه الفايته. هذه اون اكسيون اللي وقعات في الباسي، داكشي باش خدمنا لانديكاتيف في لو فيرب فيزيتي كو الي كونجيغي في لو باسي كومبوزي. في البريزون je regarde YouTube maintenant, c'est-à-dire أنا أشاهد اليوتيوب حاليا. هنا le verbe regarder il est conjugué في l'indicatif في le présent. مثلا في الفوتور samedi nous irons à la foire, c'est-à-dire le verbe aller nous irons il est conjugué في le futur. وهما هادو كاملين ce sont des actions اللي تيوقعوا حقيقيين. هنايا غادي نشوفوا le mode subjonctif واللي هو totalement le contraire نتاع l'indicatif، اللي هو لو مود نتاع الشك، نتاع عدم اليقين الى اخره. لهذا هو un mode utilisé pour exprimer un doute, un fait souhaité, une action incertaine كما قلنا qui n'a donc pas été réalisée au moment où nous nous exprimons. يستخدم للتعبير عن الشك كما تلاحظوا، حقيقة مرغوبة، شي حاجة مرغوبة ولكن ما عرفش انا بلا واش توقع او لا ما توقعش، او لا عمل غير مؤكد وبالتالي لم يتم تنفيذه في الوقت الذي نعبر فيه عن انفسنا. مثلا نعطيو امثله باش نفهموا. دوت ولا لو دوت، جو دوت كيل فيان، سيتادير هنايا تنشك انه غادي يجي. داكشي باش كونجيغينا لو فيرب فونير كونجيغينا في لو سوبجونكتيف، ودائما عندكم لو سوبجونكتيف دائما تيستخدم كو قبل من لو فيرب. لو سوي يعني الرغبه، جو سويت كيل ريوسيس، تنتمنى انه ينجح، سيتادير ما عنديش اليقين انه غادي ينجح ولكن تنتمنى، هذا تنسوي. Par exemple, émotion, المشاعر، je suis ravi que nous dansions ensemble. أنا لي شرف أنني نرقصوا جميع. هنا أنا ما متأكدش ولكن عندي واحد المشاعر أنني بغيت أنني نرقصوا مجموعين. L'ordre, c'est-à-dire الأمر، il faut que tu écris tes cours، c'est-à-dire شي واحد تتأمرو أنه خصو يكتب الدروس نتاعو. هنا تنخدموا السبجونكتيف. غادي نشوفوا l'impératif. Le mot impératif هو واحد le mode utilisé pour exprimer un ordre, un conseil, une recommandation à réaliser dans un futur proche ou lointain. يستخدم للتعبير عن أمر أو نصيحة أو صلة أو توصية يتم تنفيذها في المستقبل القريب أو البعيد. Rentrez immédiatement. Ne soyez pas trop pressé. Pensez-vous les prochaines vacances. هنايا تنشوفوا أنه الأمر وتنخدموا avec un point d'exclamation. Pour le conditionnel خليته الاخر لانه فيه واحد شويه نتاع الارتباك او لا فيه شويه الشك، لان شحال هادشي كان لو كونديسيونيل تنخدمو سي ان مود، ولكن حاليا
بالنسبه للناس اللي تيخدموا في كونجيغيزون قالوا بلي ان لو كونديسيونيل هو تعتبر دابا حاليا طون parmi l'indicatif. علاش؟ لان فيه لو راديكال تاع الفيتور وفيه لي تيرمينيزون تاع l'imparfait. وغادي نشوفوا دابا. Le conditionnel est un mode utilisé pour exprimer un souhait, une hypothèse ou comme son nom l'indique, c'est-à-dire conditionnel. J'ai une condition, un fait ou une action soumis à une condition. يستخدم للتعبير عن الرغبة أو الفرضية أو كما يوحي الاسم تاعها حقيقة أو إجراء يخضع لشرط ما بحال سي. هنا نشوفوا الامثله وقبل ما نشوفوا الامثله كما تلاحظوا قدامنا كاين هنايا المحور تاع الزمان اللي تعرفوه كاملين كاين لو بريزون. هنا شكون هو الفيتور تاع البريزون يعني المستقبل هو الفيتور سامبل انتيريور الى اخره. عندنا في الباسي شكون هو الفيتور تاع الباسي يعني ماشي الفيتور تاع سيتون اكسيون اللي تكون في الباسي ولكن تعتبروها فيتور بالنسبه للباسي كومبوزي او لامبارفي هو الكونديسيونيل. كما تلاحظوا لا بوزيسيون تاعو ما وصلش للبريزون ولكن الي باسي ولكن يعتبر لو فيتور دو باسي. ما غاديش تخلعوا بزاف لان غادي نوضحوا بامثله. شكون هما لي فالور دو كونديسيونيل؟ عندنا لا بروميير فالور اون دوموند بولي و ان كونسي اتيني طلب مهدأ او نصيحه مخففه. مثلا غادي تمشي عند شي واحد تعرفو ما غاش تقول له تخدم لانديكاتيف تقول له بريت موا د لارجون بهاد لا فاسون هادي نو خصك تعطيه واحد شويه القيمه اولا تعطيه تهضر معاه مهذب سيتادير بوغي فو مو بريتي دو لارجون. لهذا خدمنا مثلا في بوغي خدمنا بالكونديسيونيل. كما تلاحظوا عندنا الراديكال تاع الفيتور بوغي و اي او زد نتاع l'imparfait. Une information incertaine. Cet emploi est fréquent dans la presse. شي معلومة غير مؤكدة وهنا أغلبية تلقاهم في la presse. مثلا la neige aurait paralysé le trafic aérien. c'est-à-dire بأن la neige هذه تقدر دير مشكلة للحركة الجوية. La troisième valeur une hypothèse dans le présent ou le passé. فرضية في الحاضر أو الماضي. Par exemple, cette lettre pourrait venir de lui. La quatrième valeur, c'est que un souhait ou un regret. شي ندم أو شي رغبة كنت باغيها وهذا الندم ولا هذا لو سوي هذا ils se vont exprimer à l'aide des verbes aimer et vouloir. أمنية أو ندم غالبا ما يتم التعبير عن هذه الرغبة باستخدام أفعال الحب أو الرغبة. نعطيو مثال j'aimerais faire le tour du monde أو le tour du monde يعني تنتمنى ندير مثلا ندير واحد الجولة حول العالم أو حول الجبل تاع لبنان. مثلا عندنا آخر فالور اللي غادي نشوفوها هنايا un fait imaginaire se vend dans le cadre d'un jeu. حقيقة خيالية شي حاجة خيالية غالبا ما تنخدموها في الألعاب. مثلا تقول لشي واحد صاحبك si nous étions des mousquetaires je serais d'Artagnan et tu serais Athos. c'est-à-dire إلا كنا فرسان غادي نكون أنا أرتانيون وانت غادي تكون أثوس. ميرسي بور فوتر اتونسيون. تنتمنى انكم تفهموا اللي ما فهمش مزيان يعاود الفيديو حاولوا تشاركوه مع الاصدقاء نتاعكم باش ان شاء الله تكون الاستفاده كبيره والعموم وما تنساوش تابوناو وشكرا لكم.